هاي الشمسية شنو نظامها للصيف؟ لا والله. غير جاي تمطر علينا، انت صدق تحكي؟ اي، مو اقول لك. ما يرهم، يعني اغلق الحمام لاسباب امنيه. مثلا شنو، ينفجر البريز، خاف اذا واحد دخل. هاي مال عين. اذا عندك تكتك وبظهر حتى شورت ما عندك، على من يحسدونك من العين؟ على ما ادري، متزوجين بزازين، كل واحد مخلف 12، ما تقولون لي شجاكم يا اخي؟ ترى مو صحيح والله العظيم. انت تشحن موبايلك؟ يشحن؟ انا نشحن زين. أنت ويا عادي. تشحن. عادي. شنو الحلاق اليوم كميس غير زين ترتب هذا. تصدق علي يا خالد. لا لا، شنو هاي؟ حاط لك تسعة بسايبه يقول لك شنو هاي؟ شنو هسه؟ تمام، احنا افتهمنا عندك خطوه، تريد انت تسعة بسايبه، شنو السالفة؟ وانت بعالوته هالقدوتك هيك يعني زين زين، ذهنيتك زينه. بس انا جاي اقرا بيك ما جاي. يعني خليجي. اي، خليجي انت. شكرا لك. هلا وحبيبي. تحياتي. شنو مبسط وقاعد؟ احنا غير علوه، المفروض حركة ورقي وطماطه وخيار، ها. حركة قليله. بطلت الناس.